السلام عليكم ورحمة الله طلابنا ومتابعينا الأعزاء، طلاب الخارجي تحديدا. ذكرنا قبل فيديو قبل دقائق بخصوص النتائج، وقلنا أنه في الأيام القادمة سيتم الإعلان. الآن وبشكل مباشر تم الإعلان عن النتائج الخاصة لطلاب السادس الابتدائي، النتائج الامتحانات التمهيدية، ونشرناها عبر قناتنا التليجرام. رابط قناتنا التليجرام موجود في خانة التعليقات، التعليق المثبت. روح للتعليقات، أول تعليق تجد به رابط، اضغط عليه واشترك في القناة. الآن تم الاكتمال بشكل نهائي وكامل بالنسبة للرصافة الأولى، والنتائج الآن موجودة، تقدرون تطلعون عليها وتشوفون نتائجكم. واتمنى انه الشخص اللي يشوف نتيجته يكتب ليها بالتعليقات هل انت تأهلت للمرحلة النهائية او لا. وحبيت انه اطمئن البعض ممن لم يتأهلوا وما سمحت لهم الفرصة من اجل انه اعادة الامتحانات او التأهل، هنالك موجود فرصة اخرى تقدرون تتأهلون بها، وهي اللي هي اعلان الاعتراض. باذن الله راح نوضح هذه التفاصيل بعد ما تكتمل جميع الاوراق وجميع الامتحانات. راح نقول لكم شلون تقدرون تقدمون اعتراض وشلون تقدرون تنجحون وتتأهلون الى المرحلة النهائية. ومثل ما وضحت مرارا وتكرارا انه كل هاي الامور ننشرها في قناتي التليجرام، وموجود قدامكم رقم الهاتف الخاص بي، تقدرون تطلعون عليه، وايضا انه تتواصلون معي في حال انه انت ما ظهرت لك النتيجه، واجهتك مشكله، ما عرفت تطلع النتائج. كل هاي التفاصيل راح نوضحها باذن الله في قادم الايام. ارجو من الجميع اشترك في قناتي، تفعيل جرس. شكرا لكم على حسن المشاهده، تقبلوا تحياتي، اخوكم استاذ حسين القرشي، بحفظ الله وامانه، مع الف سلامه.